اجى قال انا هسه شفت المقطع فيديو انت ويوسف، وطلب مني رقم المساهمة وساهم رجال، جزاه الله خير. فانا احب اشكره بلايفك، يعني رجال ساهم. بعد هم ناس وافين وناس طيبة. جبت لك هاي. انا ومصممين كنا ولدك. السلام عليكم. وعليكم هلا السلام. هلا. شلونكم؟ لازم تحط روس بال team مالتك. لا لا. لا. نصير وردي. زيزو الشبس ما راح ينباع. لا لا. خذها مني، خذها مني. كان الفوريو شلون مشت، بس خلي المشروع بيدي وما عليك. يوسف بالسجن وابو جنة هو حصل بالسجن. مشد اكثر من ما مشي. ما عليك. اكو بنيه ما رقصت وكضت الفوريو. يوسف، تدري ايش قلت لك يوسف؟ قلت لك سلم المشروع بيدي وما عليك. ثاني إيه، يوم كلها بالسجن. بنفس اللحظة، يلا بنفس اللحظة يشيلوك. انا وياك والمشروع وابو المعمل بالسجن. هيك عوض هيك أبي قلت لك، هيك سلسلة سلسلة سلسلة. تفائل، ليش تشام؟ تفائل تفائل بالخير. هاي اذا سلم الزيزو، طبعا ما راح اسلم الزيزو لان المشروع اذا اسلم الزيزو ابو جنة حبيبي. سلمني المعمل. بس ابو جنة حول اياهم كلهم، بس زيزو بقي وياك. ايه ابو جنة خابره، يابا زيزو قعد يستلم الراتب بعد قبل الفراسة وينام. يعني ما انشق على منتجه، كانوا نايم راتبي يوصل. انا ابو جنة راح اخليه ينشر على منتجه. شنو ابو يا شنو؟ زيزو؟ انت مو تقول قاعدة والراتب يوصل له؟ يعني انت راح تسوي هيك؟ انا ما عندي نفس ابو جنة، انا فيديو ماك قص 500، فيديو ماك قص 500 من المشاهير ذين، طبعا البنات الحلوات اللي راح يحولوها. هذا ما لها علاقة، مو يم الشهرة. هاي اختك. لك انا عبالي مشهورة لك هاي. حبيبي. لا. السابق. لا، مو يم الشهرة هدى. مو انت هاي انت أختك، الشابة هاي انت أختك. حتى اكسبلور كله الشابة. لا، صديقتي. وكشكو تاير. هاي ويا من متعاقده؟ ويا من؟ ما متعاقدة. نسوي لها، ما عليك بيوسف، يم العقود جيب لي اياها. ايه عين راح اخلي زيزو على العقود، شلون عدنان؟ وما جاوب. سابيور. جيبي لي هاي، خلي الطبلي تعطيني جنسيتها وجه وقفه، تمام؟ واسمها. راح تعيني؟ لا، هم هاي مال عقودات. يا حبيبتي، هاي مال العقودات بجيش يوسف لازم الراتب 300. كل الخير ابو يعقوب، عدل انت. الدخان مالتك وصل يمي يوسف، شنو هاي عمي؟ يا معود مو جقاره، قبت عيني. انا ما اوقع عقود ويا البنات، اوقع عقود بس ويا الولد. اخاف تجيني حكاية من ورا البنات. لا حبيبي، يتحجبن ويطلعن بالاعلان مالتك. محجبين ومطلعهن، ايش عندي؟ موكب ياخذ قرو اعلان على جبس. لا حبيبتي، سكتي. شكو يا زيزو، زيزو شكو. حبيبي، غير على مود لا ينشال من وراك. خوي، انا يتوقع العقد اعطيها بالشهر شنو؟ كرتونة مال شيبس مالتي ومليون ونص واعطيها حجاب؟ شلون؟ يعني طلع المشروع من ايدي، هاي ايش تصير مشاكل. يعني خل سده. زين. زيزو. طلع. تصير نفس عدنان، ابد ما يحسسك معروف. عدنان صار ابو ان عدنان عدنان. الا شوية ونبوس رجله، يلا يجاوب. يا هو. عدنان. عدنان. عدنان مرتي ثلاث مرات اتصلت عليه ما رد، حضرته. عدنان خلى يوسف يحكي بيه بالبث، تعبه. اي والله ضوجني. تليفون عدنان الشاشة مالته مكسورة، دوخني بهاي السالفة، ليش ما يصلحه؟ ويا خبزه. الفلوس كلها يمهم، ليش ما يصلح الشاشة مالت التليفون؟ ويوزع ايفونات. يضيع شاشة. ها. اقصد ما نضيع شاشة، احنا نظيفين، ما عندنا شيء. نبيع شبس، بس شبس نبيع. موفق ان شاء الله. ليش موفق. ما تخلي زين من كيرلانو جبت لك زين من جبت لك ايرلان غير تجيب لي خبزه. جوعان ساعة بالوحدة ليش ونص. ما تخلي كيرلانو بالشبس؟ شنو هاي؟ شنو هلا؟ خسارة مو ربح. اعلانين بنفس الوقت. شنو كرتونة مال شبس ب 15؟ هاي كرتون، هذا كامل ب 15. يما حارة. شغله تبريد. السيارة وقفت بينا بنص الشارع. انت ليش تقولين وقفت؟ هي ما وقفت، هي قامت تهتز السيارة. يقولي هي. فاجينا دا نصلحها. ساعة بالوحدة ونص الصناعي هيك وقت يفتح. مايعات. دكات إيه، هاي. بالوحدة. حسب علمي هو يمكن بالوحدة و20 دقيقة يفتح الصناعي. وين لا. وين لا. وين؟ الدورات. يقوم بالثنتين، هم ثنتين ونص يقلمون الغراض، رجعوا ينزلون كم. كبس اخوان، كبسوا تكبيس وشيء. لا، اكو مصلح على التليفون، يوسف. هذا تخابره يجيك للبيت مدرس بيع خصوصي. حكي زايد، هاي هنا يم الصناعة. مو حكي زايد ترى، اكو لا لا. صناعة. ستروش ستروش، عفوا، هاي كلمة حكي زايد هذا مو يعني صاحب منتج وناس مع انسان معروف بالبرنامج، مو هيك تلقنين هذا الحكي وذبين علي هذا الحكي. اني امي هنا، اهلي يبوعون علي، تقول لي بلا حكي زايد. قلها ام زيزو هم. ام زيزو قاعدة وخالاتي كرزن حق. الله يحفظهم. انت شنو تقولي لي بلا حكي زايد؟ احنا شنو لا. حكي زايد؟ صدق هسه زين. انا جاي اسولف على لا، صناعي. انا جاي اسولف على الصناعة بس ساعة يفتح بامريكا، مو هنا. لا حبيبي، اكو على التليفون ترى. شركات موجودة بالخارج. شركات. هاي التعاليق السلبية. يوسف. اه. يوسف، هذا تيمك شو وقت يبطل؟ مو انت صاحب منتج ومعروف وانسان معروف وبطل وخوش ادمي صرت يعني محتوى تحية هادف. الجمهورية العراقية، تحية الجمهورية العراقية. هسه انت ليش قبل تجيب القانون وتحط الدولة تجيبه لك؟ دعوفنا بس. جمهورية جمهورية لك. يوسف. جمهورية، انت كله يوسف. كله قانون يعني خايف من انت القانون. انسان تحية صاحب الجمهورية منتج. العراقية. اسكت اسكت. تحية زيزو. مدرب. يوسف يوسف. لا حبيبي زيزو، هذا داعم نزل لي قلب ابو المية، ده رحب بيه. والجمهورية العراقية. لا لا، ما احب العراق انا، من قال لك؟ لكن العراق. يوسف. ها روش ها. هسه موضوعي. كلمت بردان، يعني انت كلمت انسان بس بجنب صاحب بردان، منتج دقيقة. معروف. ايه. صاحب شنو منتج منتجي؟ معروف، يجون يفشلون عليه يقولون من طرف يوسف لاز. مو احنا ساقطين يا يابا، بس بقى احنا ساقطين ونبيع عادي، احنا ساقطين وعندنا محل عادي يعني، ترى عادي ممكن يصير عندنا ساقط وعندنا محل عادي يعني، مو الا تلقيه. هسه يا أخو وصل عندنا لك محل. ساعة تحكي ما ادري شو زايد وداز متابعينك يفشلون. كفرات ايه، احنا شوية لساننا يعني، اقول لك انا 4 اشهر بسبب لسان. حشاك حشاك. يعني يوسف. قبل محتوى هابط، بس هسه انسان امشي جوا الحائط. ملتزم. يعني انت ملتزم. تغيرت. الحمد لله. ما تتغير. نزلت شبس ومنتجي مال شعر مال كيرلانو. يقول لك يعني انا كنت محتوى هابط، انا هسه ابو شبس. قبل محتوى هابط، كنت طفل جاهل. إيه. عمي جاهل بالعباس. هسه جاهل هسه طفل. تغيرت، ال comment مالتك. شنو قبل وفهد تتغير. وهذول ما اعرف شنو هاي، طفل عمه طفل. ملتزم ملتزم وجار عدل. بس هسه. انا رجال والله عليه، هاي سبحتي ترى معلقه. وينها؟ عافية عافية عليك. لا والله ذاك اليوم شفت لك بالاكس بلور جاي تنصح بالشباب، كلش عجبني المقطع فيديو يوسف. رحم الله والديك، رحم الله والديك. والله حاج العظيم. محمد. يعني ترحمت لك، رحمت لوالديك. رحم الله والديك. هي ما دام الساحة باسمنا ان شاء الله تبقى الايجابيات بالاكس بلور طبعا. إن شاء لا الله. توصيني، لا توصيني حاج هذا محمد. اللي نريده والله. زيزو قاعدة على باب الاكس بلور، يعرف المن يطبب ويعرف المن لا. سامح له، يعني انه قلت له هذا ذولا الثلاثة إلك، ما عليك. يحجون يصيحون ان دق على هم التليفون. برا. قل لي هذا، دق لي على التليفون، قل لي هذا اجي. هم برا التيك توك يقولون التيك توك مالتنا. شايف هذا لم يمتلك شيء وهو يصيح مالتي مالتي مالتي، ومو الف مالتي. رحمه، الف رحمه على امك. هذا ما عليك. اللي دق لي، انت لا تتعب نفسك، دق اللي لي. تباع بذيل الكلب يعني. طبعا هي الساحة تبقى شريفه طبعا. والله. طبعا. اكيد. المنافسة هم تبقى شريفه. عدنان مصور. ما عدنان. نتجاوز. من الساعة يوسف مدح بيك عدنان، حضرك ثلاث مكالمات. ايه، عدنان مدحته يتحارش بالشبس. ها مو عدنان صار ويانا. والله انسان طيب عدنان، انسان طيب والله عمي العظيم. نظيف عدنان، وينكم منه؟ فقير. السالفة مو قاعدة بصفك، مو قاعدة بصفك، شو تسوي؟ شباب زيزو يوسف. هلا عمو، يلا هلا يلا بيك. عيني حاج عندكم محمد. أجواءكم بس. يوسف، زيزو، محمد. عمو محمد، اخذ مروش وياك، اخذ روش وياك. بس بدي اعقب التنويه، تنويه بسيط. هم زيزو زين ها زيزو عمو. كنت تجيب جاسم وتجيني زيزو. وحق الحسين باكر حجره من ياختي، ما عليك يمي. فدوى اروح لك، لان قضيتي شوية طفت، يعني اريد حركه. والله عمو مو بس قضيتك طفت، انا طفيت، بس اعطيني مجال. باكر باكر حجي باكر. والله يا ريت انتظركم. طيب. حاضرني. يلا انا استاذن منكم، اللي ما ضايفني يضيفني شباب. ايه ضيفوا. موفقين ان شاء الله، موفقين. عين هلا عين هلا حاج حجي. محمد، عين. سلام. هاي المسكينة تدور على نت، لقيتي؟ لا. هلا، ايش بيه مدلغم هيك وجه؟ ماكو نت، ماكو نت، ضايجه. النت شي عليه، ما اعتقد النت. ايه من ورا النت، صار لها ساعة تعالج بيه. باوع تقول لك ايه من ورا النت. اي والله. لا، انا اقول من وراي، انا اقول من وراي. ها مضوجها؟ لا، انا اقول من وراي. شو مسوي؟ ايش بيك؟ تعرف انت، يعني انا اكثر من بنيه ثاير اعجابت، فعادي يعني. يجوز معجبه وما دايرة لها بال، عادي يعني ترى كلش. يويو ترى ضحايا. ضايجة على مود النت، فلا تحكي هاي سوالفك التعبانة. حسان شو مسوي؟ حسان شو ليك مسوي؟ ضايجه، لا تظل تحكي هاي السوالف، النت عندها معلق، اسكت. زيزو انت خلي كيرلانو واسكت. اي ماكو والله. كيرلانو ماكو. ها؟ سويت لي عركة من ورا هذا ال story، قال لي انت ليش ما واحد ابو منتج مال شعر، تمام؟ منطيني الفلوس ما منزله ولا story، نزلت ال story مالتك كان يقول لي حبيبي انا ترى راح يجوك الولد اهل المنتج وياخذون الفلوس منك، شو تنزله؟ انا ما عبالي ترى المنتج راح يجون يقتلوك، انا عبالي كتلة. شلون حسن؟ إيه. صجمه، حسن صجمه من اجاني من الباب، قلت له نزل الجام، نزلها. حسن صجمه. والله يونس حسن صجمه يوسف. ايه شلونك مايا؟ جيبوا لنا رابع. إيه يلا مايا قلب الخلقة شوي، جيبوا لنا رابع من تعال تعال هاي بس. رابع، جيبوا لنا رابع. مايا، شنو رايك بالشبس مالتي، طيب لو لا؟ ولك هو وينه؟ هاي. هلا. ميمي، شنو رايك بشبس يوسف لاس؟ ما شفت والله، أنا ما طبعت تيك توك خليج. لا انت مو طابعه تيك توك، طب ولا الاسواق، شو يعني تيك توك؟ لا ماكو هنا باربيل اصلا. باربيل هاي شنو الصوت يمن هاي؟ يمي صوت لعبه. سوى عزل، سوى عزل، سوى عزل. دقيقة. اقول لك هاي مو تزوجت؟ ايه. الله يسلمك. شنو اثنيناتهم مخذوهم؟ شكو؟ شنو هالرعب هذا؟ شنو؟ هيك النت بربي ضعيف. هذول ما محدثين التيك توك، لك بابا طبيت لازم يحدث الرباعي ما يقبل يعلق. كابتن نصي. يسمع لك كلام نصي. طبعا شنو؟ كان شنو مثلك ما يحترمونه؟ كنت مرة طبنا القهوة قلنا له نصي زرقنا بالكراسي، قال قلت له عمه شاعر انه بتاع بيت بالقهوة مالتك. زيزو قال له اقول لك ميمي. هذا علام ميمي، هذا علام. صدق والله علا. علا. صدق علا. صدق شو صار عليه؟ لك عيني بس سوى عزل من فوق يروح كل الصوت الفرق. ما علم. هم يمكن طالعين طلعة عائلية، صدق بالمناسبة بالخير على الزواج. بالخير، ايه هي ورجلها. على الخير. الله يسلمك. ميمي ضايجه من الشنجه، ما ادري ايش بيك. لا والله ما بي شيء. مايا قاعد تبكي. صدق؟ هذا كل شيء يصدق. اقول لكم احنا ثلاثتنا لو اكو رابع دا يحمل. يمي طالع الرابع ما عندنا. يوسف يوسف. هسه اجيكم، هسه اجيكم. يلا. زين هي مو صاعده ويانا بالبث، شلون نزلت؟ شنو صار؟ ماكو اصلا، هي مو فاتحة، ما فاتحة. شو ماكو يمي؟ سدت؟ سدت. خطية مايا باكية وسادة. من ورا النت، من ورا النت خابرها. السلام عليكم. هلا ضياء، خابرها خابرها. يوسف مسلم. قلت لك وعليكم السلام. كم الطميوت؟ صديق مطيم يوسف. انا ضياء ضياء ضياء. ها بسيس، ها حبيبي. قبل كنت اقول لك تاج راسك ابو جنة، هسه راح ينزل هنا منتج راح اروح له. تاج راسك يوسف بلاط، راح اجنب لك فيها، تدري بي انا حبالي حكاية. يستاهل والله ضياء، انت ضياء، انت نظيف ضياء، والحسين انظف واحد بيهم. والعباس ابو فاضل يستاهل، انت ولا هو؟ انا ان شاء الله قريبا. طبعا طيب ضياء. لا قريبا مو منتج، قريبا سجن يعني. شكو انت موتتني. مو يمك، مو يمك، شاشة سوداء، يمن السوداء. اذا يمي قل لي. لا اوقف، يمكن يمي، تدري ليش؟ نزلوا. اي يمي. شباب كبسوا هذا المربع. يمن السوداء، يمن. شكو شو تبكي؟ منو تبكي؟ شنو؟ راح انزل وارجع ادزلكم. شو تقولي؟ نط ضعيف. اي سدي فتح باكر عادي. زيزو تسجيلات البث. هسه الشاشة شلونها؟ يلا سكتي شيل حالك. ايه موهيتو. صح زين. والله زين. شباب كبسوا بهذا المربع، ايش بيكم؟ هسه لو واحد يكتب 70 مرة. يبون رابع. راح تفتح لو لا؟ لا لا ما راح تفتح. والنط ضعيف. دكتور رشا المن نجيب؟ تخيل جاي تبكي لان النت ضعيف. لا ما راح. قلت لك من ورا النت؟ اي باكر باكر عادي. يوسف سؤال. عيني. الشقة اللي مصور بيها. ايه. انت قاعد بيها مو؟ بس حلوة ترى. مرتبه. اي حلوة شفتها. وانا بعدني يمن يمن. يعني شلون اقول لك، احب ارتب يعني ما عندي شيء. حلوة حلوة شفت. يعني شفت بس الواجهيه مال الباب حلوة، شفت design. هذا صارت الشاشة سوداء. ضياء طفت يمك؟ انك عايز طفت الكهرباء يمي يوسف زيزو. هذا بعد ما منصي، بعد ما منصي. من هو اني؟ شبشه هاي. ميمي. هذا ما منصي؟ لا. لك يوسف. فاتتك شغله. قلت لك عليها، قلت لك عليها ذاك اليوم. وقلت العصر انت نمت. انت يوميا نايم. طبيعي حيل. عيني يابا. اول شغله والاخيرة. ما اريد احكي كاك، ما اريد احكي يابا عندي شيبس، عندي شيبس، اشتروا شيبسي، اشتروا شيبسي، ما اريد. انا مو هيك، انا انسان شباب مو هيك. كبسوا بهذا المربع وخلينا نسولف. كافي لك تاج راسك عبوري كافي. ممكن تتطلب العيشة هيك، بس انا مو هيك. ف السلام عليكم. السلام. ما راح اطلع واحكي باسم واحد واقول له ها انا احسن منك وانت احسن مني وهاي. زين. بس اللي يحجون علي هم حكوا مو ما حكوا، ذولا لو يموتون ما راح يوصلون 1% من اللي عندي، وانت يمك الحساب، وكنا نعرف الساحة المن، مو اغبياء، كنا نعرف انه راح ينجح او مو عن نجاح. هذا باب رزق، بالتالي هو باب رزق، منافسه شريفه وساحه نظيفة. الساحة العبوري مو الك. زين. هذا على البدل ضائع عبوري. هواي ناس راح يلعبون على البدل الضائع، الاساسيين موجودين ومعروفين، وكأس العالم معروف الالمن معروف. عادي عادي، هواي جنود، بس التاريخ لا يذكر الجنود بل يذكر القادة. خلوها تركية بإذانكم. الحمد لله. زين، انتم ليش ما تسووها منافسه شريفه وتشتغلون شغل حلو وتسويق حلو؟ ليش دائما كلش قال فلان؟ اعتقد قل الساحة نظيفة و اعرف انا جاي هسه، okay انا استمعت منك، اما انا جاي احكي عن لا تتوقع مشكلة، انا بالتيك توك ادورها، لا تتوقع. هم هي الكل اقول لك هو ما دام حرك center خليه يستقبل 90 دقيقة مني. حلو. اي ما دام حرك خليه يستقبل مني. انا مبينة الصدارة المن وعايفها، انا عايفها، انا ما راضي عليه، عايفها ما اريدها. هو مكلب بيها وهم مو واحد، ثلاثة. يلا دا يجيبون نص رقمي، ثلاثة دا يجيبون نص من رقمي. الله يرزقك بحق الحسين. الجميع ان شاء الله، الجميع. ساحة حقيقة يعني، ولا طغيان ولا مدحا بالذات ولا حبا بالنفس. يوسف بس هذا الناس اللي تشوفه يعني، مو ثلاثتهم ببث يلا يصير بثهم 20. انت ايش قلت لك قبل شوية؟ قلت لك الايام تثبت، ما يحتاج تحكي وهاي السوالف. يا معود. يبعد علي من عوف. شباب كبسوا بهذا المربع. زين يوسف سؤال. الدليل تعرف نفسك انت رقم مرخصتك ضياء. ابو جنة حكاها قدامهم. فهمت شلون؟ ايه. ابو جنة يعرف ابو جنة يقدر ابو جنة يجي يم اسمع يوتيوب ودرب يعرف بمن يضوج. يقدر مثلا لو متاكد الرقم الصح وين، يقدر مثلا يروح يم يوسف شو يقول له؟ تاج راسك فلان وفلان، بس هو يعرف وين الصح. راح يم زيكو والولد هم الثلاثة. ليش تروح بعيد؟ ليش تروح بعيد؟ صاروا لهم مش قد وياهم، نزل لهم شيبس، صاروا يعني نزلوا عقد، شغلهم شريك، كله يعمل لدى، كله يعمل لدى. بالتالي الله يرزقهم، هذا هم رزق. عوفهم حجي على نار هادئة. انا كاتلتني، انا محترق منها وشاويتني غسان، شنو ربطه بالموضوع؟ منو ربط رسلان؟ ولك غسان داخل وياهم، وانا سويت الصورة عليهم مال حداد، اجوا وقام يفعل و100 يمكن 100 مقطع منزل. انت ايش عليك المنتج وين؟ ايش خاصك؟ بس قل لي. زين غسلان خطيه بطل ماكو منتجات، اشتري بطاقة تربح 1000، شكو شنو السالفة؟ دمبله. هي الزرابه حلوة. بطاقة اسنان ايش تربح بيها؟ بايسكلات. تخيل اشتري بطاقة ب1000 كل شيء ما يطلع لي. يابا اذا اكمل اشتري اسنان بالشارع. غير خايس. ولك هو زامط قال سيارة جيتور، كلها نظاره شمسيه. عمره. لا. ميمي، عمره ميمي. نظاره شمسيه، لقد ربحت نظاره شمسيه. ولك اعماني. اقول لكم مو ميمي المتزوج، انا المتزوج، انا بالبيت يا برا. ما سوينا، راح انا بدنا نحكي الا تطق. والله شو هسه انصدمت بال1:30 الوقت، بال1:30 يعني بال2. اعتقد رجلها مطيها حرية يمكن. اقول لك حرية شخصيه، ما علاقة بالناس ولا انت دخل بكافو سين، وما علاقة بلا قال فلان وعلان. انا رجال ابو شبس، ما له علاقة بذاك وبهذا. هذا يطقها، مو يطقها، يرجع يسوي صح، ما احنا يحكي بعد هي تصممت وراحت. لا والله انا تطلع من حلقي على لاهيتي والله، يعني لا افتح. احب لاهيتك. اي صحيح، اي شلون تدلل؟ لا. هلا. هاي محترمه لك، هاي المنافسة الحلوة اللي تسويها وياها. شلونكم؟ هلا ريت، هلا ريت. ما ادري محترمه، اعطيني دليل. محترمه، خذها مني، ما طول تفتح بواحدة اعطيني بالتيك دليل، اعطيني دليل. والله دليل ما عندي بصراحه. حبابة يوسف، حبابه. احلف بالقران لا. ولك ل 11 يعني، بس انا جاي، بس جاي اقول لك البنية ما عندي دليل بصراحه. غير الزبالة وين تذكرت؟ تاج النتيجة هي محترمه. البشر يبين من وجهه يوسف، يبين من وجهه. بين من وجهه. شنو السالفة؟ ليش؟ دا يقول ليش محترمه. مو لا عكم. ويلكم. ها ال comment هاي مو احنا، هم هسه على يوسف دا يذبونه روابط، يعني عادي. يوسف. تخيل على يوسف جاي غلطان، يعني يكتبوا له جيش يوسف تاج راسك وهو يوسف، شلون ما تدري؟ لا البارحه، لا البارحة ذاك اليوم اخر بيت واحد كاتب يقول لك يوسف لاز وين؟ يوسف او البارحه، اي البارحة عندك اربع مصممين مثلا خمسه، الليفلات مالتهم كلها على 24 و 22، لك دعموني دعم. قلت الا باكر اخابر يوسف، اقول له يوسف منا ورايح بعد خلوا مصممينك يمي، بس بعدين غيرت، لا يختلفون علي، ساعة يحبوني ساعة يكرهوني، شفطوني. شنو هم رايحين بالطريق للبث، لقوا بث زيكو وعقيل وصافي من يوم يوم ابو جنه، هم بالطريق رايحين دا يخططون شلون راح يغلطون على ابو جنة، وهاي يعرفون قبل شنو حكت عليه قبل بيوم. طبوا لقوا دا يمدح بيوسف، قالوا له عافية، ظلوا يطبلون لابو جنة. بس ابو جنة اخذ لقطة تاريخية حلوة، بس هو حكى حقيقة يعني. لا حكى حقيقه، مو اخذ لقطه، حكى الصدق، حكى الصدق، يقدر يجي يمك ويقول عليه. مو اخذ لقطة، سوى لقطة. اي هو يجي يقدر يمك ويحكي عليهم، بس هو يعرف وين المكان الصح، ويعرف من اللي راح ينجح المنتج ماله، فهمتني؟ ويعرف من راح يحكي عليه بالتعليقات. اها يعرف مثلا باكر اول يقول لك انا ما اتفشل، جوز انا اروح ليوسف اقول له فلان تاج راسك راح يطفي المنتج مالك، زين، فهو يعرف. وليش هيك؟ او نقدر نقول يعرف البقاء للاقوى. والبقاء لله. بقى حبيبي اثبت يوسف بعدين. لا. لا. الف عافية ست ريتاج اخت عزيزه، الف عافية. انت صوت ماكو ترى ريتاج، رفع التليفون. انت اكلي انا وضياء وزيزو و20,000 واحد جاي نباوع كنا. انت ما ولا كان عبال قاعدة وعلى مثلا. الف عافية، اكلي ست اكلي. مو مزين ب 15,000 حسين. هاي الجقاره منغله، قل لي شلون. اقول لك من انا يجي الدخان هيك. شنو رايك ازوج زيزو؟ ومو زيزو عادي، زيزو live. زيزو live اي، والصاحب كل خير نسيتها. راحت من بالي عمي. عباس ما فاتح بيت. ها الشاهد على زواجنا يوسف غاز. وين يوسف؟ امي لا. امي ما تقبل تزوج. صدق ليش امك ايش بيها يعني؟ يعني ما تقبل، هاي قاعدة يمي. هي هاي الامهات يبقنها ورا ال20، يابا مو يابا يابا حضن رجالها، المرة بحضن رجالها نهايتها نهاية مرة حضن رجالها ما تاخذ ما ياخذن حكي، عبرن ال20 ويصادقن ويحب يابا زوجيها ويا زوجيها مع الزوج ويا شمريها لبت قلبي بنتي يابا زوجيها شمريها. ايش قد عمرك انت؟ ايش قد عمرك؟ ايش قد عمرك؟ بعدين تلقاهم صادقة حلاقين، بعدين تلقاهم صادقة حلاقين على ولد نفس زيزو. كل خرا ليش ترى صدقك كل خرا. بعدين يعني شلون اقول لكم، يصاحبن مو ما يصاحبن، هي مو عيب اذا صاحبت. غير الزبالة على هاي الطلعة. انت ليش حطيت زيزو بالنص؟ عيب هذا الصاحب. زين من الامثال ليش حطيتني بالنص اني؟ لا مو يمك يعني جزء الموضوع. تحب مشاهير مثلا كذا، انت مو مشهور. ها يوسف هي ممكن هي بس باور. وحق ليش هاي خليتك؟ النعمة اوقف، اي وحق هاي النعمة وحق هاي النعمة وتراب ابوي يوسف اكبر نغل واكبر دايح، حس توني استلمت الدم وحق هذا الله يفوقك. أشكرك. انت ليش أشكرك جزيلاً. حطيتني بالنص؟ يجوز تحب مشاهير، انت مو مشهور يا يابا. انا احدى مجادية ابو جنة مو مشهور. مجانين ابو جنة. دوم قال لك. وش بيها رتاج عمي؟ ايش بيها رتاج؟ بنيه محترمه وحبابه. بس ايش بيه زيزو؟ ما تشتري ما تشترين واحد، ما تتزوجين واحد مثل زيزو؟ ما تشترين شنو؟ شنو؟ زيزو وطن والوطن لا يباع. شنو اللي منعك هو ما ما تاخذين؟ تقبل. اول شيء زيزو راجل وطن، تتزوج. زيزو وطن والوطن لا يخان. ولك انا منو؟ لا امي ما تقبل الزواج والله. يابا إيه، هاي جد الأمهات. عمرك أنت، كلها جد عمرك. اقول لك ترى الحمى ما تجي، الحمى ما تجي بس من الرجلين، كلها من الام. ومن الامهات. الام عمرك مدرسه. 17. اعددت شعبا طيب الاعراق. 19. 19 تستخدم كيرلانو ما دام 19 عمرك كيرلانو. عيد جميل. ملمع للشعر. السعر 20 والتوصيل مجاني لجميع انحاء العراق. دز له واحد يوسف، ايش بيه؟ حبايبي اشتروا. راح ادز لك ضياء، دز لي على الواتساب اسمك هو ولد وعنوانك. وبنات لو بس هذا ولد وبنات، بنات مو وولد. سلك لي ترى انا عندي. لا والله ضياء راح ادز لك، صور لي عليه فيديو. انا عند والقران اصور لك، انا عندي هذا المبلل بس هذا مبلل هذا فاشل، ومثبت. هذا فاشل، استعمل كيرلانو يابا. دز ليش لي. سعره؟ فاشل قبل سقط من المنتجات، فاشل ليش قبل. سعره؟ سعره 20,000 والتوصيل مجاني، توصيل جميع محافظات العراق. الباب بيتك يوصل لك، المندوب ما يدق عليكم، يراسل. تخيل بس المندوب هو يراسل. شو يسوي للشعر؟ بس ممكن تشرح؟ ها شو يسوي للشعر؟ ده تشوفين هسه شعري؟ شوفوا شلون يجيب. يعني هسه ما مخليه صراحة، يعني هسه ما مخليه، يعني بس حطيت عليه مي، يعني ما مخلي مال البارحة. لا هذا ذاك المي راح يقولون وسخ. وملمع. يعني انا مو وسخ، اسبح يا اسبح بس مرات. اي ادري تقدم جسمك هيك وتسبح. يابا مرطب حبيبي وملمع. عليكم السلام. مرطب يرطب الشعر، يبقى به لمعة عباك استوك سابح، ويجمل الشعر، يعطيك جمالية ويثبته ما يخليه يسرح. يعني اذا شعرك كلش سرح ما راح يخليه هيك يجي على عيونك ويروح، يرتبه ويعطيه قبل ثباتيه الششوار؟ خاصة ومكانه يعطيه. ها؟ قبل الشسوار؟ ممكن هذا للنسوان قبل الشسوار، بس اذا ولد اصلا ما يحتاج، لان هو ضد، يعني مو ضد الشسوار، هو انت تجيبه حتى بعد ما الشسور. دوران مشتاقين. اي. دايح العباس. طه. زمان. نعم. شلون طلع طلعه خايسة. بسيطة. ما هو ضحكت والزهرة يلا انا ما ادري. هواي منكم سأل على ال post white. ال post white مبيض اسنان باشراف طبي، يعني مو من جيبنا، لا. هذا ما تكمل المنتج. هذا مالتي post white. هاي فوريا. اريد من عنده هذا، أبيض اريد من أسنان. عنده. ابو عيون الناقة. تاج الناس راسك يا ابو منتقده، جنة، يوسف راسك. الناس منتقده انه المبيض اسنان، يابا مبيض اسنان ضد، لا يعني مو زين وكذا، واحد ما يفرش اسنانه 5 ايام شو يصير بحلقة؟ انت هذا ما له كله علاقة. شباب. هذا انت فرج، بس راح يبقى صفار اللي هم المدخنين مال غيره مال غيره مال غيره. تيجي تستعمل مبيض الاسنان، مبيض الاسنان ما يا ولد؟ لا تفرج، ما له علاقة. مبيض هذا الاسنان اللي واحد ولا تعرف. تفرج واحد. هذا الكسارة. راح ينزل ها. هذا الكسارة نازل لو لا؟ سعره 30 والتوصيل 5000. يعني موجود هسه لو بعد الشغل عليه؟ موجود بالشارع. بعد شلون طلع الكرتون؟ اريد من عنده، شلون اوصي؟ غثين انتبهوا. وصي على الانستا، على التيك توك، عادي موجود عندنا بوست وايت page، وايت بوست وايت. okay. يوسف. من وردة. يوسف من قد منتجاته راح يخلي الغراف قدامه. هو كيلانو، شبس، مبيض اسنان. الف ملابس. الحمد لله والشكر، ان شاء الله يرزق امه محمد ويزيدها على الجميع هاي النعمة الفضيلة. الله يرزقك. جميع ان شاء الله. سؤال ضياء. خير. ليك ضياء. هذا بالي جاي أضحك. ها. ما تضحك. شنو يعني رايك؟ كانوا يوسف والعباس مو يمك. شوف ايش راح اسوي. شنو رايك تتزوج ريتاج؟ انا الحمد لله متزوج. أوه. متزوج؟ اي متزوج. عبالي جاي قايد ريتاج وافتر بيها اريد ازوجها والله. الك نسبه. إيه، اللي نسبه بالنص بالمهر. لا يا هذا. ضحكني وعلي. وعلي ضحكني. اخت عزيزه ريتاج، اقول لك. ها. راح ينزل باكر، مو باكر، يوم 1 لو يوم 2 راح ينزل اعلان اشتغلنا انا ومايا، اعلان الا يموت رهيب. مال شنو؟ اعلان واطلع قبل ومن ينزل شوفوا. حلو. ها اخوان، العطر هذا الاسبوع ان شاء الله. العطر هذا الاسبوع نازل، هو بالزايد بعد 3 ايام 4 او ما بق، هو يعني كملناه احنا، بقى بس زايد نختار اللوجو. يوسف. اكو location اتذكر رسالة، شو اقول لك بيه لو اخليه ورا ما نخلص؟ ورا ما نخلص. انت عندك الواتساب مالتي؟ ايه. اي راسلني بالله، ايش بيه؟ الله يطيب خاطرك، مكان ما حد ما مسلط عليه الاضواء، انا رحت له وعلي صادق. والله عندي location ين بيت زيزو، قدام بيت زيزو. قدام ام مبرده؟ لا. ايه على قد 10 غرف، 10 غرف ولك اليومية نفسه. حبايبي تلبسوا. ايش بال location هذا؟ اي طيب خاطرك، هسه دز لك اياه وباكر اذا تريد روح له. يعني انا اقول لك تدري شنو؟ ايه. اعلانات حلوة تصير بي. راح يسمعون بي ذيك الصفحة، راح يروحون يصورون بي اذا ما مصورين. هسه راح ادز لك باور، ادز لك على الواتساب ظل وياه. اخوان ال page مال التيشيرتات خاص بالتيشيرتات ال cat، موجود على الانستغرام، تقدرون تطلبون. ال page اسمه يويو. يويو اسم يعني. انت بيجات مالتك مال المنتجات كلهن متابعهن مو؟ دزيت لك يا يوسف. يعني بس تدخل على حسابك. عندنا ذيك الاماكن. الله يطيب خاطرك. وانا هناك. ادري. انا يمكن الصبح اروح ما دام والعباس ما دام مزين حيل. لا انا بعد مو هسه، خليه انزل. هلا ريتاج. عين الريتاج. تزوج لا تظلين عاد، كافي كافي. عم والله. ما ادريك، بس كلش ما ادريك عليك. اجيب زلم يجي. هسه اوقف اوقف. قسر اغصبهم والله. انا لو عندي سلطة اجيب زلم غصب وازوج هاي النسوان. اكو لقطة حكيتها، ايش ما ادريك بيها؟ لك انا دارس، لك دارس الحياة قبل ما انا ادرس. يا لقطه، يا لقطه، يا المدرسة. خبرني ضياء، يا لقطه. هسه راح اكتب لك اياها. شلون منين غير دايع؟ مو انا بس عود انا مفكر. بعدين زيزو، بعدين افهمك. ابد ابد، صارت فضول، ابدعت امك، اكتبها، اكتبها بس. اكتبها. وانا عبالي بس انا ادري الوحيد، وينك طلعت الدنيا مشتعلة. دزيتها واتس. آه. دحكي عدل لك كويس، احكي عدل. مو بيدي، مو بيدي، زيزو دا يتقمص، ذبيت شوي وين المثقفين، قام يحكين بالبث. زين، هو شنو يمهم؟ لك غير هو ايه، غير هو ايه. هاي شلون هاي؟ لك كان بطل نجم جيلي، اذا مرمر الكويتية ما غلطت من قالت نجم جيلي. يا تطبيق. زين، هي افتهمت؟ لك ايه. وانا افتهمت، العدالة شلون ضحكت؟ يلا يابا كافس العالم، عبالهم البنية عندها شيء. ما لا، مو يم البنية عمي، جاي يحكي ويا يوسف. كير لا نوم ضياء. ها. عود دز لي هذا رقمك، على هذا رقمك دز لي رقمك وعنوانك الشغالات. بلك هذا هو. دز لي إياه حتى دز لك واحد. هلو اوسكار. هلا يا روحي. هلا شلونك؟ أوسكار. يوسف، شلونك؟ ضياء، زيزو، شلونك؟ هلا يا أوسكار. تطبيق، ها تعال ذكريني. ها؟ خوش هسه. لا لا، مو وياك اوسكار. تعال. وياي. شو اخباركم؟ اوسكار مسوي عملية لخشمك؟ اي. الحمد لله والشكر. يقوموا بالسلامه. شباب، كنت هذا المربع. ايش اقول له؟ ان شاء الله يكبر يصغر، ايش اقول له؟ ايه يوسف، ايش بيك؟ انا مو ظليت ساكت، ما اعرف ايش اقول. ما عرفت، انا شوية جت بلساني، هاي جتي شو مرتين. يلا الحمد لله. خب هذا. شلونك اوسكار؟ الحمد لله بخير. هو يا صف هسه؟ بعد بلا ابتدائي. اوسكار، سؤال. جواب. تدخنين؟ لا، هذا اوسكار اسمه، مو اوسكار جقاير. لا يوسف، بطل سؤال. تمازح معاكي. بابا، هاي ضياء، السؤال جواب. مشروع. ضياء. بطل بطل هاي السوالف. رايح صاحب ما مشروع. اعرف شو يصير احراجات لك، فخليه. صاحب مشروع. لا لا، عادي. المشروع اذا ما كبس. قدرت اجاوبك اقول لك ما اقدر اجاوب. انت متزوجة؟ لا. لا، شنو ذاك اليوم شفت لك فيديو؟ لا فيديو. شفت خرب يومك ضياء، تتوقعني تقطع طبعا. شفت لا. شكو. شفت شكو. فيديو هي مرتبطة يمكن مع خرب. وين؟ ناشرته. لك لا، ضوجتني عبالك اختي هسه من مو قلت انت لي. ناشرته لو غلطان اني؟ اي وين؟ يا برنامج؟ بالتيك توك. لك وين بس فهمها. لا. وين؟ لا. جود welcome. لا لا، ما ناشره. يعني. ليش اوسكار؟ ليش هيك خنت الثقة؟ ده انت شو عليك؟ صدق شو علي؟ بس يوسف، وانت طبعك لازم تندمج بكل شيء. thank you. لا. ورد. انا ورد. عندي غيره على بنات بلدي. عافية. اليك. انسان. عافية. رجال صاحب غيره على بنات بلدي. اليك. بنات بلده، بنات بلده، وقع عنا 4 اشهر اللي يحكي بيهن. الحلفي حساني. للاسف هم من يعني اني شالي ليش على تجمع معصم يدي. كبسوا بهذا زيزو؟ المربع. ليش تجمع زيزو؟ مو انت، مو انت. مو انت، ده يقول بنات بلده. انت وين؟ انت نرويجيه مبينه، ذيك وين تخبلين، نرويجيه مبينه. لا تتغزل يوسف، لا تتغزل. تطلع مع لما كل ساعة شو اتغزل؟ شو اتغزل؟ هسه انت جاي هسه تمدح بي، سيبني فهمني. ليش ما لك علاقة البتاع كله. الك. عيني زيزو. نعم. انت تخلي كران شعرك قبل ما تقعد من النوم لو لا؟ انا السبح ما اسبح اصلا. زيزو على الاقل ما تسبح. عباس حبيبي شكرا. انا على الأقل لا تسبح. منتظرك تدز لي إياه، صار لك سنتين راح تطب هسه راح الرابع. هسه راح اجي هسه ورا البث اجيبك يا وجه. نعم. عشان تعلف. لبس عبوري. لك عبور سلام واسلم عليه، اكل شيبسي اكل شيبسي اكل شيبسي لك دعموني. لك هو شبسك وينه نايم وين؟ لك هم دعمونا بالبصرة نزل، روح جيبوا تعال. خبرني. نزل لك هاك بالبصرة. 1000، لك هو بالبصرة نزل، هاك هذا 1000، روح جيب لنا 4 وتعال. يلا طيب. وانا مرت فوقك. خلينا نزل بالبصرة اوسكار الشبيس. ما اني ببغداد. ما من الشبس. مو بالبصرة. شيبس يوسف لاز، شيبس لاز حبيبي. اهل البصرة المتابعين نزل شبس يوسف لاز. انت متابعين من البصرة؟ اللي متابعين اهل البصرة انت قلت. اوسكار سيد أنت التطبيق أصلاً- شو اسمه سيد؟ شكرا حبيبي منهولي، الله يزيدك اضعاف. أوسكار. انا بعد ما اشكر. يقولون لا ما نزل شبس يوسف لاز. اسال مرة الرحمن. اوسكار. ها شكرا زيزو. مدير أبو انت شرف. اصلك بصره؟ اي اصل بصراويه. اه. لا بعدين. ترى هذا يعني كلها تدري. تاج وباج وعظم. سالت ايش بيك ضياء لاز؟ سالت. البصرة واهل البصرة. العفو العفو يوسف تاج لازم. راسك. يعني البصرة. تاج راسك يوسف. بيكم يا سلطان دابيكم انا زيزي. يابا افتح ال comment، الله اكبر. ان الا شاء الله ان شفتون شاء الله ان شاء الله ان شاء الله حج يكون عباس اكو جوائز داخل البصرة حتى اسلم من بيدي واطب للبصره، انا بحياتي ما طاب للبصره. نورها البصرة كلها وبيتنا مفتوح لك. لا لا ابقى بالفندق. صدق صدق والله نورت ما بي البصرة. احد بيتنا بس اخواني، يعني مثلا احنا ببغداد يلا. ساكنين. ها يلا يا اخوانك ابقى. اي طب ما هو مو صوتك، صوت الكرم اللي بداخلي بالنبي. يا للثاني. بالنبي غير ساكنة بغداد اخواني هناك. بابا انا ليش هيك كوميدي تدرين ليش؟ وهيك ليش؟ يعني على قولة اللي اللبنانيين العفوي. مثلا السوريين. إيه. لا على قولة السوريين يقول لك شو معزوم، مو لو مو انا كان اكو برنامج اسمه اننا نمزح معكم، انا كنت اتابعه كلش احبه. كلش اي. اننا نمزح معكم، فالان اسوي لكم برنامج اننا نمزح معكم، يعني ممكن اي. اي صحيح. يا يوسف تدري هاي الوردة يعني مال مايا. يعني ضحكني. ها؟ جاي كتبوا لي واني تيقنت وباوعت الورده هاي لين ما اقلب هذا الفلتر مال مايا. والله ما ادري، ما اعتقد هو اكو فلترين بوردتين بعد، هذا فلتر مايا غير فلتر مايا ما ادري. يوسف ها يضحكني فيديو. يا هو. هسه راح اشوفك اياه. فما بي اساءه. عباس سماوي يغلط عليك. الله لا يوفقه. قال لك على شنو مصير؟ هو ضايج، يدخلون البث يغلطون عليه والبث يعلق وانترنت ماكو مختنق. قال له من دن على ابوك تشلى وخبلوه العالم. لا لا زيزو يقلد زيزو شلون؟ قال له انت يعني شنو عندك ارقام ويوسف لاز؟ والله من دن على ابوك يا عباس حاله غريبة عجيبة. راح دز فيديو. ها؟ ها؟ زين سكت، زين حكيت نزل زين. ممكن تدعموني دعم مادي، يعني فلوس. بابا انت صاحب مشروع ايش فيك؟ اقول لك كلير كلير. سوينا تشبس وصنعناه تشبس، سوينا الكراتين ولاية، بقت بس فلوس التوصيل جاي يطلعهن حتى اوديهن للمحلات، اعطوني فلوس والله توصيل. شباب كل شيء ما صار. والفلوس ما إيه، كفت. حاولت اتداين محمد ديني. التطبيق وضعه. ها ها شنو هذا القيس؟ كل واحد مقعد له واحد يسولف صفة، شنو شلون؟ يعني ما حد يمي. لا شو ما هم يحكي ويا من جاي تحجون؟ شنو تطبيق شنو؟ لا، التطبيق اللي جاي ينفتح، سيد اورهان فاتح تطبيق جديد وما اعرف شنو. حمود اعطيتك حمود. يلا على فد خيط من الاخبارات اشتغل له برنامج واسويه باسمي، هو حتى هو باسمي وهو الي. وشنو هو؟ يعني هسه انت تقدر تفعل تفتح تطبيق؟ تقدر، مو ما تقدر، بس قل لي هواي هواي اكو امور بي لازم يعني تروح تسويهن، يعني ما اعرف مال ترخيص المكالمات، ترخيص الاشياء، ترخيص الهاي، هواي هواي بي اشياء. يعني سالفة التعب؟ ايه اكيد، ومكلف، ومو بس تعب، مكلف. صدق؟ على واحد يجي يسوي تطبيق وانا انزل باسم التطبيق. شلون؟ يعني على واحد عنده تطبيق لك لعد مثلا شلون تيك توك، الانستا، هسه راح ادز بي لك بث مباشر بشيء راح أدز ينزل لك. باسم التطبيق، تطبيق ينزل باسمي. دودوغا انسى. ما يعطي مجال. شاكو شو تدز لي؟ غير يقول لي اريد اروح على الخاص، اريد اراسلك. الشيبس مالتك شو اسمه؟ ما اعرف والله، ما اعرف شيبسي شو اسمه، شيبسي شو اسمه. يوسف لاز. لا. لاز بس لاز. لا. بس لاز. شنو ما تعرف؟ شلون تقول ما اعرف تزمال؟ لك يعني شنو ما اعرف؟ يعني تعبتوني كافي السنة. ها. هي سهلة سهلة. حبيبي سيد عمر. ها. جيب لك فد 5 سود واطلع من البث يا حبيبي. حبيبي وفان. ولا تشغل اغاني. تكبير. 5 سود. جاي يقلبون يمي بالموبايل. اذا في واحد ماكو اشكال، حسب قدرتك. لحد ما ابو جنة يعطينا راتب. يوم تقد بالشهر، يوم 30 صفحة، باكر واحد بالشهر. ايه هذا الشهر 30. حبيبي شو اسوي بالحب؟ ذب لك اسد عوف احبك. منهل شكرا حبيبي. زيز التفاح بالحياة صح. من بعدك شنو من بعدك؟ شنو من بعد؟ شنو الردود؟ الردود. ما تدري ما انا وراي لا أحد. احسب لا وراي احد احسب. الردود، لا احد الردود. لعبتي زيزو. العفوية. عد ابو علي. تتصل بك. لا يعني شغله انا دايخ، هو ما اعرف شغلها. ايش قالت لي اصلا؟ حتى نسيت. ها قالت لي فاهم الحياة صح. ايش شغلها؟ شكرا يا اوسكار. حبيبي. لكم ضايج بالعباس. مفلس. واحد كاتب لي يوسف المنتجات مالتك كلها الجائزة مالتك تجي تصور وياه، شنو السالفة؟ هيك بعدين انا اقول لك. هيك. لا حبايب الكيرلانو اذا تصور فيديو وتسوي لي tag على الانستا بال story راح اجي واخذ وياك صوره. راح تقولون ليش لحد الان ما مربح ولا واحد رايح وياك صوره؟ معقولة ولا واحد اشتراه؟ للامانة الحملة وقفتها على مود الشيبس، ما راح تنطلق هسه، راح تنطلق. ننعل ابوك، لا هذا كبير هذا. قمت ما تجي الصيف ما رايح. سيف الدليمي. يلا خل اطير بعد. شنو ما عندك صوت؟ انا راح اطير. ضياء ضفتك بهذا طيب الحساب. على الموبايل. الو. ضي سمعتني ولا لا؟ سيف. اي ضفتك. زيزو يوسف ضفتك بهذا حسابك. يلا bye bye. يلا يا بني. لا ما جاي يا سيد. يلا راح انزل تنصف. شوي واجيك. يلا عيني يلا انا منزل، انا شوي انزل. يلا حسد انا ال live يلا. ليش؟ يا اخوان شنو رايكم؟ لا ضعيف. اخوان يويو اسم يويو. مال page. هو ترى انا من زمان يعني سحولي يويو، بس يعني ما طالع علي بال live، فما من قالت استغربت. اسم باوعت قلت يويو. يويو معناه بالانجليزي انت يو. فباوعت قلت يويو افضل، يويو كات. شو ما طلبتوا ملابس؟ ما ادري، انا ما شايف ال page، ما ادري والله ما اعرف. خل اراسل شوف من بده يجهز، والله من مخلي هناك. المهم اخوان، انا حبيت ابلغكم انه اشياء جديدة حلوة جاي تصير، والقادم كلش كلش حلو باذن الله. يعني حتى ما اريد احرق عليكم هواي اشياء، ما اريد. شكرا جزيلا يا حبيبي. ان شاء الله شبس راح يسوي ضجة يعني بالعراق، انا على يقين. مو بس هيك يعني، حلو، هو حلو انه من راح تشتري شبس وفلوس، فلوس هواي انحطت بيه، فلوس سيارة كاملة انحطت بيه. يعني راح تفتح، راح تظل تفتح وترجع، تفتح وترجع. ها يوسف. اهلا وسهلا. هاي انحضرت راح ترست، بس ما ردت ارفضك، بس يلا خلينا نلعب. يلا جولة واحدة، اذا ما تصير زحمة، اذا ما هاي عادي. رحمه رحمه رحمه، ما تقول يا الله. صلى على محمد. شلونك؟ شنو الاخبار؟ شكو ماكو؟ الحمد لله. ساره سترورو. هلا حياتي. عراقيات الصبايا ان شاء الله. عراقية. عراقية واللخ عراقية. عراقيين ابو الغيرة كلكم. شلون كان صبايا؟ الحمد لله. بينات. شو اخبارك؟ يا زين يوسف اخذ مكان التحكي هو يحكي. صبايا إي والله. صبايا شلون كان؟ انت من الخارج يعني، ساكنات بالخارج؟ بالحب. لا يا غير قاعدة بالعراق. قاعدات بالعراق؟ أنا محافظة كركوك. محافظة كركوك. انتم ما لكم لا الشمس لا الحر لا شيء. احنا ما كركوك حبايبي. بثلاثة كومنتات بثلاثة. شكرا على الحوت، انا من نزل الحوت، شكرا اشكره له شكر خاص. كلي كبس. تمام. عيني ست رورو. هم من كركوك. انت هم من كركوك؟ package كامل ذولا لقيتهم على طريق ديالى كركوك. ديالى ام البرتقالة. إيه. اقول لك انتوا وين؟ انتوا من كركوك؟ شنو السالفة؟ مو اكو شيء. يا من كركوك انه لو قرايب لو صديقات. لا والله لا، لا لا. اعرف ولا يعرف. لا أعرفه ولا تعرفني. يعني ما كذب بارق من قال لقيتهم على طريقه ديالى حول. ايه بالخالص. الله يحفظك ان شاء الله. صيرن صديقات والله قدامي، صيرن صديقات. نورت. والله صيرن صديقات قدامي. احنا صديقات. ها يا وكان نورت عيني. درجة حرارة غرفتي 22. انا حرارة غرفتي هسه ايه تقريبا، خل اشوفه من جوا هناك. بالحاسبة تطلع اذا فاتح الحاسب. ايه فاتح الحاسب. 30. ايه حجي بدل السبلت. زين مو قصة بدل السبلت، ليش ما مثلا تجي الكهرباء؟ يوسف نصيحة، يعني انت معتمد على الكهرباء؟ ايه. روح لابو المولدة قل له اعطيني wire بس لغرفتي، هاي سويتها يلا ارتاحيت اني. wire بس لغرفتك وبس للسبلت، ما تربط عليه اي شيء، وتعطيك الراس. كان عندنا 3 اشهر تفحن وبيجي الشتاء بعد. صح، لا كذي كذي درجة والله. الحرارة من الغرفة مالت 18. اقول 30 شنو هناك تقاطع. لا. هذا مو غرفه. خطيه اللي قاعد حواسم قال هي بيت 22. لا لا، انا اقول لك. شنو الجديد؟ الجديد شبس. اي مرزوق ان شاء الله. ان شاء الله بارك ان شاء الله سساره وسترورو ياكلن الشبس مالتي. صدق الف مبروك على الجبس يوسف. الله يبارك فيك، ان شاء الله يوم الك يوم تفتحين شبس وتصيرين تيك توكر. توكر. سؤال. حبيبتي نورتي يا سيدي قلبي جواب. ليه إيه. بس من العراق من تعطي صفة ال TikToker عباك تستنقص من شيء؟ ليش؟ يعني مع العلم هو ال TikToker عن شيء حلو ترى. لا اني عادي يعني. انا هسه كل شيء ولا واحد يقول قدامي لا blogger ولا كلمة TikToker. عادي يعني بس. لعد شي يقول؟ هو التيك توك يعني، هو التيك توك يعني تيك توك انت جاي تفتحين بثوث او مثلا تنزلين فيديو، يعني TikToker يسموها. اللي يفتح بثوث يختلف عن اللي ينشر فيديوهات. بس يعني هم يسموها TikToker يعني. هذا اسمه streamer وهذا اسمه اذا يوتيوب YouTuber. اي. يعني تيك اذا توك. اقول لك هذا اسمه بارق وهذا اسمه مسلم عقيل. الله حج مستوية الصايرة، شنو هاي الفلوس؟ جيش يوسف لازم نورت. يعني 120 مليار دولار تبني مثل دبي. يعني انا تمنيت يشمر لي بس يعني ايش بتشي توقع ضبه. 120 مليار دولار، كل مليار 1000 مليون دولار. لك ادري. برج خليفة بمليار بمليارين، بمليار ونص مليار دولار ونص برج خليفة. احنا ماخوذ 120 مليار دولار. انت قاعد تفهم؟ آخ. يعني نقدر نبني 120 اقول برج العراق خليفة. اقول ليش هيك العراق باقي لا كهرباء ولا مي؟ زارفين جيبه من ورا طلعوا مزروف الجيب حج العراق. هسه يلا حس العراق. يوم دبي أقول نقدر عم نسوي هاي دبي عندنا هنا أموال. بالبلديات. اكو اموال هائلة وين جاي تروح يا بشر يا ناس؟ اموال هائلة، اموال الفقير، اموال الفقير. رورو ايش تاكل؟ رورو ايش تاكل؟ ساره ايش ياكلن؟ انا وبارق ايش ناكل؟ باقين لكم على بابا المي، أموال باقين على الفقير. المي، باقين على لكم المي. بابا اموال الفقير، حسوا بالفقير. لكم اذا انتم تنامون على تبريد تركوا عالم والله كهرباء ما عندنا. والله يا بشر حس بالفقير. انتوا لك شفتوا انا لو ما الملابس. فقير اسوي كيرلانو سواء ما شعر ما اعرف انتوا شنو. شفتوا الشباب، انتوا شفتوا لكم الملابس. بابا انا لو ابن عدنان الجميلي كان هسه قد عايش حياة رفاهية. ابوي لو انا ابن عاليا صيف كان هسه مو عندي خيل اصيل مهره سعرها اكثر من 3 مليون دولار، سعرها اكثر من 4 مليون. لا 300. لا 100. الحجية طلع حتى ذهب عندهم. يعني ترى الطقم مال الذهب. الحمد لله على خطير. هذا كل حال. شفت اثنين مثله، هذا شفت اثنين مثله، واحد بإله الحرب وواحد هنا بس. ماكو ما ملابس شفت. بالسوق، قامت تجيب ذهب منه. الحمد لله على كل الله حال. الله يوصلني لهالحياة اللي اقوم اتعقد بها من الملابس. آه، كلنا نريد هذا الحياة. كنا هاي انا مثل ما الله واحد باستئناف الكرخ الصبح. اذا كنا ايه، اذا انا بعد لا. اذا كنا ايه يعني بس على انوه. أنا أريد والله. انا ما اريد لعد، اريد ابقى على الملابس، ابقى بملابسي وعلى فقري. لا أنا أريد. دقائق راح اخابر لك ابن عاليان صيف يدور بنات. الو. هو يعني يدور يعني شلون اقول لك انه يعني يلقى العلاقة اللي تناسبه اللي يكمل حياته وياها 50 سنة. فمبينه انت بنيه. كلش نظيفة ولطيفة. منو؟ راح منو؟ يعني ابن عالية نصيف. ما اعرفه. إيه الله، الحياة المترفه اللي ما تعرفك بعاليه نصيف. الله، احكي على ابنه، احكي على ابنه هيج، على المرأة عالية نصيف النائبه. ها هي تقول لي ما اعرفه. لعد الحياة المترفه وتقول اريد، كان الحياة مترفه ايش قد يمك ست؟ يعني ابد ما انا سامعه ما بعاليه عايشة نصيف. بالعراق، لا وكعبة. حلفك هاي انا من اصغر سياسي لاكبر سياسي اعرف. بيقول عمامي، بيقول من قد ما مهتم بامرهم. والله ما اعرف اي احد، اي بشر. سؤال. علي من؟ على حظي الاسود. علي غير سؤال، هو غير سؤال، سؤال. ايه. ايوه تفضل. ماذا لو تقدم واحد وعنده فلوس الدنيا كلها؟ طبعا هذا سؤال البنات. عنده مثل نقول مثل ابن عالي نصيف مثلا، يعني امه خير من الله، امه نائبه، انا امي لو نائبه ها بالعراق ما ابقى، امه لو نائبه. اي وجاء كل شيء عنده، كل شيء، فلوس، جي جلاسات، خب المهره عنده، هاي المهره سعرها $1,000,000، الحصونه الاصيلة. شو تقلب على الحصونه؟ اي والله اخويا قلبت على الحصونه. شوف لي دكتور مال حصونه يا ابن امي، لين شفت الحصان بمليار وبمليارين وبثلاثه. اي لا غالي. ضجت، كله ضجت، قلت هو شنو وانا شنو. طيب. اي نرجع لسالفتنا بنات، ونفترض ذني كلهن عنده، بس شغله واحدة، اخلاق ما عنده. ما اقبل به. ايه صدقت اني. والله شوف انا بالمناسبة اكثر شخص يصدق الناس. والله ما اقبل. اني شوف المرأة يعني عادي، يعني عادي حشاش مثلا يقول تعالي نشبي، يلا ها شاي 100 مليون روحي لاهلك. تعالي معوده نشبي هاك 250 مليون يلا. تعالي شنو؟ تعالي نشبي هاك هاي 500 مليون بس فكيني كافي نشبي ليش هاي 500 مليون سكتي. اقبل. نشبي هاي سيارة جي كلاس رجع البيت. تقبل. لا قبل. شو بدل شو قبل حاليا افتهمت الموضوع. اذا انا وبارق لا نملك الجي كلاس ولا نملك هاي الاموال الهائلة، اذا انا وبارق راح نبقى على نفس المحطة، نفس المحطة. راح نبقى نشير طول عمرنا. ما يعني ما يقبلوني. يعني انا اتخيل، يعني انا شايف عائلة هي مو كلمة فقر عيب، لا هي فقر، يعني فقيرين ابا عن جد. عالم صاروا 50 سنة فقراء، 50 يعني قرن، يعني مو قرن نص، يعني مو عمر، مو عمر عمرين، اقصد عمر كامل. بس هو لو نجي على الصراحة تباوع عليه هو اكثر من جيل، يعني صاروا 50 سنة هم ما عندهم سيارة. تجي تباوع هاي الفلوس، طلع هذا طلعت هاي الضبه مال العشرات، مغيرين الوجه هاي اللي عليها، طلعت الضبه الطباعة القديمة، شاب بايقين من زمان طلع عندنا، يعني كنا جهال وبايقين، يعني كنت انا صغير وبايقين عشرات ضامن صغير عدنان الجميلي ضامن. قال لي يا اخوي خلينا تتونس، هذا العراق خلي تونس. عمي بالعباس لو هاي الفلوس تطلع الى لو تطلع للعراق والله وبالله لا الحرامي لا الولد دول الشباب. انا لحد هسه الشباب ما اعرف هذا هاي الفلوس شلون ياخذوها، يعني ما افتهمت هذول شلون ياخذوها. الف طريقه لاخذ الاموال، يعني راح ياخذوه وينطون على العراق. يعني تخيلي هاي الاموال لو بالشارع ست رورو السارع، هاي الاموال لو بالشارع كان ممكن هواي شباب انحكموا 10 سنين 15 سنة كان هسه هم بالشارع. هواي بنات راح نسلكن الطريق اللا انحراف والطريق المو زين والانحراف، يعني بنص وسط الفساد صح، في سبيل حتى بس يعيشن. هواي بنات حاولوا يدخلن الهواي اشياء طرق غير ما حلوة يعني. صحيح. هواي بنات كان حلمن يصيرن مشهورات، طلعن رادن يصيرن مشهورات ما قدرن، طلعن مفاتن جسمن يلا صارن مشهورات من ورا مادة. هواي اكو اطفال ماتت، هواي اكو يتامى جاعت، هواي اكو نسوان تأرملت، يعني كل هاي كله بسبب هذول. بس بسبب تخيل هاي الفلوس برا، يعني يعني. يعني ومن غيره ايش كم واحد بعد غيره بايق والقبله. اذا صدق اغنى بلد بالعالم العراق. هو بلد لا. غني اذا عنده هيك اموال. يلا بلد شلون تقول لي بلد مو غني اذا عنده هذا نفر واحد عنده هيك اموال. نفر شنو 65 تريليون النهينات؟ لا انت تدري شنو، انت قول لي عاد ليش ما يعينون هذول الشباب والبنات اللي يكملون دراسة؟ هاي هسه انت ليش تروحين بعيد؟ احنا عندنا ابو العقود دول اهل الصيدله والتحليلات والخطيه 300,000 حاسبين له وشوفوا له تعال لو تعال عيش لي هذا، تعال يلا وقف هنا غصبا عليك. هذول خطيه هسه يلا 1/7 باكر تعال شوفوا ذول العقود خطيه المرور. صح. 400,000 ما 500,000 وذال ذل بيهم. هو رجل دوله okay بس زين ليش وماكو لو اكو لو ماكو. تعال شوف هاي الناس جاي تموت حر كهرباء ماكو. والله عمي ناس جاي تموت من الحر. ما تعرف يحكي يقول لك ها تعال طب جو ليك. وهاي ترى قبلهم لا واحد ولا اثنين ولا ثلاثة ولا أربعة، قبلهم هواي وكلها ما نحكي أخاف يشيلون أنا شوية رجلي خضرة هناك بعدها جوا رجل برا ورجل جوا عايفيني ولك عوف السياسة. الزمن. عمي أنا إنسان بعيدا عن السياسة، أنا رجال أريد أعيش كافي. هاي راضي بالعقد مال ابو جنه وكلش كافي، ما اريد لا امتلك 120 مليار دولار ولا اشياء زايده فخفخه. ايش بيها السياره ذا قاعد تاكسي مو ولا سيارتي عادي. واتمنى يكون عندي سكن لحد ما اموت، ورا ما اموت خلي ياخذون السكن من عندي، حتى ما امتلك شيء بهاي الدنيا، ما يبقى لي شيء. والله هذا مال ابو فلان وما لعد واتمنى اطفالك. ما من قلت اخلف؟ ليش اخلف اذا اباوع؟ انا جاي اباوع هو ابوه ايش صار؟ شلون انذل؟ ليش دخلفه؟ هم راح يرجع ينذل نفس ابوه؟ انا ما عندي كرامه لان خلفته حتى ينهان نفس ما انهان ابوه. okay انت عمرك ايش قد؟ مواليد يعني ايش قد؟ قلت بابا انا كبير بس مفعولي قوي، يعني انا يعني هسه ايش اقول لك؟ صغير بالعمر، عمري 22 سنه، بس لي تاثير قوي على العالم. ادري يعني انا ممكن شاب عمره 30 سنه يقلد طريقه لبسي، هي مو استنقاصا بس لا يعني لا اللي اريد اقوله انه حاليا عمرك 22، بلكي بالثلاثينات يتغير تفكيرك تريد اطفال. ليه يتغير تفكيري؟ بس خليه يتغير العراق. هو من غير العراق؟ اي والله. واذا يعني طلعت خارج، اذا طلعت للخارج بعد ما تبقى لذه للحياه اذا انت مو بقاعك. بالضبط. والله الغربه مو بالضبط. حلوة، والله العظيم. هو من الضبط تعرف يعني اكو ماكو لذه بالموضوع برا. ابن امي انت اي استلم. وكعبه. يعني ما طاقنا اللهجه. بالضبط. هاي الحاسبة ليش ما بيها نت؟ والله هو هيج. هاي لان ال wire متحرك. شوف طالب علي خل أسد بعد أفتح بالحاسبة. والله يلا من رخصتكم. يلا الله وياك. في يلا الله. ساره سترور وانا مترخص. نشوفكم على بعد خير، إن شاء الله. تشرفنا. نصعد غير ايام، نصعد غير ايام. bye bye bye. يا أمان. يلا اخوان عيني يابا ابوي انا اذا ابقى للثلاثه انشال شويه. انا ماخذ هاي قمت اعوف ب6:30 اسد افتح لي ساعه ساعه ونص ساعتين حتى ليه يقول لك هذا فاتح على فلوس، هذا يدور فلوس. اما انا رجال، وحتى اذا دورت فلوس الداعمني مو عنده عقل لو ما اعرف. المهم اخوان اخر فيديو اريدكم تخلونا عليه like و explore، والما متابعني على انستا يتابعني. الى هنا وينتهي هذا البث. مثل ما قلت لكم ما اوصيكم بعد، ان شاء الله راح تنزل ضجة قوية هسه هذا الموسم، يعني هاي الايام القادمة بعد راح ينزل الشبس وراح يشتعل التيك توك شعل. وصورتي راح تنحط بكل محل عراقي، اسواق عراقية راح يتخلى. اي وفرنا بجوائز هذا الشهر، ما لحقنا ننزل سيارات، نزلنا فلوس السيارات هذا الشهر، فلوس السيارات نزلنا بالشبس. الشهر الجاي، من الشهر الجاي راح ينزل السيارات، والله كريم ان شاء الله، والله يرزق الجميع بحق محمد وآل محمد، واللهم كفينا شر المغطايات. بعد هنا انا اروح في امان الله، تابعوني على منصة الانستا. Welcome new. اه، فكرت راح من عندك هيدا الغزال.